متحلف لكم سعد، والله متحلف لكم. والله نسوي brand. راس سعد، قمت تبيع فاصوليا وتمن. لا حجي، حركات. لا، ما نبيع، هذا ناكل. هذا عشاك دجاج سعد. مالنا، هذا دجاج مالنا. والله يرادلك الصراحه، تدري يرادلك تمن فاصوليا وهاي سوالف شعبيه. ببالك هذا الشيء؟ لا، صفن لها والله راح سعد. عندي غير شغله ببالي يمكن اسويها غير اللي شغله. اللي هي؟ ما اقدر اقول. كشف سر مهنه. يجوز ما تصير. بالله عليك. اي، واكو غيري بعدين، هذا انت تدري يعني. سعد، شنو ايش تسوي؟ ما تقول لي شلون سويت الفاصوليا هالتمن هذا؟ شنو هالابداع؟ يعني اذا فتحت من ومرق وكباب وهاي السوالف إيه؟ احسن المطاعم. زين، اظهر ضجة موهبتك. سوي. اظهر موهبتك يا انا بس اخي. القي مكان ايجار، بس اصبر. يا ابوي، والله متحلف لكم سعد، والله متحلف لكم. والله نسوي brand. brand تسوي سعد؟ والله والنعم. شغلة brand. والله بس تذوقون الفاصوليا مالته بالقران. والله هذا الماعون الثاني، والله الماعون الثاني هذا، يلا.